اخواني، بعد ما سمعنا هاد المقطع نتاع الشاب حابي. لا، الشاب اللي تيغني. مسلم مسلم. الشاب مسلم اللي هو مشهور داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. شنو هاد الغناء ديالو؟ علاش تيعبر؟ شنو عبر لك انت؟ وكل واحد علاش كيفهم هاد الاغنية اللي دار هو؟ دابا بعد الساعات اللي كتزلزل المسلم هو لانه هو ولد بلادنا اول حاجه. تحية ليه من هاد سي المرة. محمد ولد بلادنا، كنعرفوها مزيان. بعد الساعة كيغني شي اغاني هيدا، راه كنجبروا ديك الاغاني واقعين لنا لينا حنايا كشباب، كدوزنا هادشي هذا شحال هادي، دوزنا الحزن، دوزنا الصحاب خانوا بينا، بزاف ديال الحاجات. بحال اللي كيقول لك هو الوالده، كتبقى ديما الوالدة هي السند ديالك، فهمتيني؟ الصحاب كيخونوا، الحباب كيخونوا، كتبقى لك غير الوالده، فهمتيني؟ التنصولو كيعجبنا التنصولو لان الله والوالدين. الله والوالدين ضروري. كيبقى لنا غير كتبقى لنا الوالده، وهو كيبقى يغني بعد الساعة شي اغاني تحس براسك انت عايشهم. شت الشباب حتى هو. انا كيعجبني المسلم كيفاش كيغني على الوالد، علاش ما كاينش شي حاجة من غير الامهات، صافي هنايا اللي كاين. انت هنا تتشتغل هنا؟ نعم. تتبيع الملابس مستعملة ولا؟ نعم. وانا كاين شي رواج شي شويه؟ كلشي موجود الحمد لله. الحمد يقول لك لله. ما كاينش شي كيكذب. وخلاص. راه موجود. والسي عبد الحميد، انت تتشتغل انا هنا؟ كنشتغل ناخذ البضائع. كنخسروا 50,000 في النهار وما كاين والو، كاين الحمد لله. كاين. انا المهنة ديالي اللي كتشوف نقل البضائع. نقل البضائع. بالسوزوكي الحمد لله، والحمد لله نهار كدي ونهار ما كديوش، حنا ماشي مع الحياه، هذه الحياه، سنة الحياه. تنشكرك في هذا المنبر هذا، وتحية لكم الخالصه، وشكرا لكم، وتحية للناس مدينة طنجه، تبارك الله عليهم، دائما تيخدموا بعرق كتافهم وتيستقبلوا المدن الاخرين، لان هنا مدينة طنجه عندها مصانع كبار وكل شيء، وفعلا والناس تجي من خارج مدينة طنجه تيشتغلوا هنايا، والحمد لله ونشكروا لان لقيناهم، تعاشرنا معهم. انا من مدينة مكناس وجيت لقيت واحد الاقبال كبير وترحبوا بك وناس مضيافين، وشكرا وتحياتي للناس مدينة طنجه. وما نكذبش عليك، حنايا في طنجه كاش مدينة الشمال، حنايا كنحبوا الناس الداخل، حنايا في طنجه بلا ناس داخل والو. هذه كنصرفوا بها، انا كنصرف بها شخصيا، انا اللي بغى يبغيني، اللي بغى يكرهني، لان الناس الداخل حنا خدامين في طنجه وما خدامين معنا، حنا خدامين معاهم وما مروجين علينا، حنا مروجين عليهم الحمد لله، حتى هما الناس مزيانين، حنا بغا الحمد لله مغاربة كاملين كاملين مدينة واحده، الله الوطن الملك. شعارنا الخالد هو الله الوطن الملك، وشكرا.